القطار الكهربائي انتهى بالكامل، وهذا موعد تشغيله وسعر التذكرة. انتهت وزارة النقل خلال الفترة الأخيرة ممثلة في الهيئة القومية للأنفاق من أعمال مشروع القطار الكهربائي، وقامت الهيئة بأعمال التشغيل التجريبي للقطار من منطقة القاهرة حتى العاصمة الإدارية للوقوف على جميع استعدادات التشغيل. والقطار الكهربائي للي ما يعرفش هو ايه، هو عبارة عن وسيلة نقل جماعي جديدة زي مترو الأنفاق، بيتم تشغيلها من القاهرة حتى العاصمة الإدارية. القطار الكهربائي بيمتد بطول 70 كيلو متر من محطة عدلي منصور في الخط الثالث للمترو حتى منطقة العاصمة الإدارية. أما عن مساره فبينطلق من القاهرة موازيا لطريق الإسماعيلية الصحراوي وفي اتجاه مناطق شرق القاهرة حتى العاصمة الإدارية. بعد كده هيمر لمدن السلام والعبور والشروق ومدينة بدر حتى العاصمة الإدارية، ثم يصل إلى المدينة الرياضية، وبعد ذلك يتم مده إلى قلب مدينة العاشر من رمضان. القطار الكهربائي من المفترض إنه بينقل 500 ألف راكب في الساعة كما قال رئيس الهيئة القومية للأنفاق. أما عن موعد افتتاحه فمن المقرر أن يكون في 30 يونيو المقبل. أسعار التذاكر كما قال المتحدث الرسمي باسم الهيئة القومية للأنفاق فستتراوح ما بين 15 إلى 35 جنيه، وتقوم بنظام التقسيم مثل مترو الأنفاق. وخلال تشغيل مشروع القطار الكهربائي سيتم تطبيق نظام التذكرة الموحدة للمواصلات اللي هي عبارة عن كارت ذكي بيضم أكتر من وسيلة مواصلة، وسيتم تطبيق تخفيضات على أسعار التذاكر والاشتراكات للطلبة ولذوي الاحتياجات الخاصة ولجميع مستحقي الدعم. القطار الكهربائي لمن لا يعرفه هو وسيلة نقل جماعي مثل مترو الأنفاق، بيعمل بالجر الكهربائي أو بالكهرباء بخلاف قطارات السكك الحديدية، وبيعتبر وسيلة نظيفة وسريعة وراقية، وكذلك وسيلة آمنة. حاليا بتجرى أعمال التشغيل التجريبي للقطار الكهربائي لأكثر من قطار من منطقة عدلي منصور حتى العاصمة الإدارية للتأكد من أمان مسير القطارات والانتظام في رحلات من وإلى القاهرة. أما عن موعد الافتتاح الرسمي فمن المقرر أن يكون خلال شهر يونيو المقبل أو 30 يونيو المقبل في احتفالية كبرى يحضرها كبار المسؤولين في الدولة.